يمكنش انا ولد الشعب الا شفر 5 دراهم غتدخل للحبس، واحد شفر لي 5 المليار ما غتحاسبوش. نتوما حكومة كتاخذوا 4 سنين، كل عام كتخرج لك واحد الميزانية ديال الاصلاح. فين هما هذا الاصلاح؟ بغيت نشوف الاصلاح فين هو. علاش قدرتوا انكم تبني ملعب في ظرف عام او عام ونص والحوز مازال مردم؟ علاش انك قدرتي تبني ملاعب، قدرتي تقاد شي حوايج، وانتايا انا مدرسه عندي راها مازال مردمه، مدارس كاينين في القرى، طواليت ما عندهمش، البنات والدراري ما كيلقاوش فين يمشيو. بصراحة دابا شنو ولينا كنطلبوا؟ انه من ملك الجلاله يدير اقاله للحكومه، لانها ما نفعاش، حكومة اللي ما غاديش تسمع لي، اللي انا ملي كنخرج نهضر معاك كتعطيني بالقمع، اللي انا ملي كنخرج باغي نهضر معاك كتعطيني التجاهل، كتعطيني الودن الطرشه. مدن وحدين اخرين راه منين نخرجوا السبت، يعني مده اسبوع وبنادم خارج كيدوي وحتى شي واحد من الحكومة ما خرج. راه ما يمكنش، راه نتوما اللي كتستفزوا الشعب. حنا ما باغيين والو، انا بغيت الصحة والتعليم. واش حرام انني نطلب الصحة والتعليم باش انت تقمعني؟ راه حشومه انني نجي نقول لك انا بغيت الصحة والتعليم وانتم تقمعونا. ديروا المحاسبه، راه حنا واعيين، راه حنا ما بقيناش بحال والدينا اللي ما فاهمينش. راه حنا واعيين باللي ذاك المسؤول فاسد، باللي ذاك المسؤول خاصو انه يتحاسب. ما يمكنش انا ولد الشعب الا شفر 5 دراهم غتدخل للحبس، واحد شفر لي 5 المليار ما غتحاسبوش. راه ما يمكنش، راه ما يمكنش تخدرونا بحال هكا.